السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كرات الجيلي أو الجيلو، كرات باردة من دون فرن بمكونات بسيطة. نحصل على كمية منيحة، طعمتها كتير لذيذة وقوامها مثل النوغا. وصفة كتير سهلة ولذيذة، كتير بنصحكم تجربوها وحتعجب عيلتكم وحتعجب ولادكم كتير كمان إن شاء الله. نبدأ بعلبة من الحليب المكثف المحلى وزنها 395 جرام. منحطها كلياتها بالكسرول أو بأي مقلاية عم نستعملها. وهلأ منضيف على الحليب المكثف المحلى ملعقتين كبار من الحليب البودرة، بالإضافة لملعقة كبيرة من نشا الذرة. هلأ على البارد من دون أي نار بنحاول نخلطهم مع بعضهم حتى يبلشوا يمتزجوا. طبيعي يكون في شوية تكتلات خفيفة أو برغلة خفيفة فيهم، بعدين على النار حيصيروا متجانسين أكتر. بدنا نضيف عليهم للجيلي، بدنا علبة كاملة وزنها 85 جرام، بس ما هلأ حنضيفها، منضيفها بعدين على النار بس تصير المكونات عنا كلياتها بالحرارة المطلوبة. وهلأ قبل ما حطهم على النار حضيف قسن عليهم ملعقة كبيرة من الزبدة. وهلأ بدنا نحط المكونات كلياتها على النار. فإذا عنا بالوصفة حطينا كل المكونات ما عدا الجيلي، بدنا نسخن المكونات وبعدين بنضيف الجيلي على الساخن. هلأ بنخلط المكونات منيح وبنضلنا منحرك على نار هادية لحتى تبلش تغلي المكونات وتشتد. بس تشتد شوي بصير فينا نضيف الجيلي، بنضيفه على دفعتين حتى نتأكد من القوام اللي بدنا اياه. وكمان كرمال ما يعمل تكتلات كبيرة دغري نقدر نشتغل شوي شوي على مهلنا، مننزل النص منحرك حتى ينتجوا بشكل كامل، نرجع مننزل النص التاني. الشغل بده يكون على نار هادية مثل ما قلنا، فيها تكون شوي متوسطة بس ما لازم تكون أبدا قوية كرمال ما يلدع معنا من تحت. وبدنا نضلنا نحرك ومنحاول دايما نقحف من تحت ونخلط المكونات مع بعضهم تيكونوا كلياتهم متجانسين، ما يكون في تكتلات منفصلة. هلأ بس صار الخليط عندي جامد، النار بدها تكون كتير هادية. منوقف على القوام اللي منحسها انها تقلت وكمشت على بعضها مثل ما شايفين صارت تقيلة وإسا بدها تجمد أكتر بس تبرد. بدنا نضلنا نراعي انه من تحت ما يلدع معنا، واذا عبالنا اياها اسا جامدة شوي اكتر فينا نتركها شوية وقت اكتر حتى تشتد، بس بدنا نراعي منيح انه ما يلدع من تحت. وهيك صار خليط كرات الجيلي جاهز عنا. هلأ حاتركه شوي حتى يدفى قبل ما صبه بالصحن واتركه يبرد بالبراد بشكل كامل. هلأ على الصحن اللي بدي حط عليه خليط الجيلي حطيت البلاستيك او النايلون اللاصق كرمال نزل عليه الجيلي. وهون الجيلي او خليط الجيلي صار عنا دافي شوي قريب حرارة الغرفة منه سخن. وهلأ حصبه بالكامل وحطيت النايلون كرمال دغري بعدين اقدر اشتغل عليه وما يلزق على الصحن. هلأ كمان حاحط على الوجه النايلون اللاصق كرمال ما تنشف معنا على الوجه وتضلها طرية. ومن بعدها بدنا نفوتها على البراد من ساعتين لثلاث ساعات، ممكن نحتاج أكتر بس نحس إنها صارت سهل التشكيل عنا. وكمان فيكن فوتوها على الفريزر قبل ما تبلشوا تشكلوها كرمال تحصلوا على قوام شادد أكتر سهل بالتشكيل أكتر. طحنت هون شوية سكر، السكر اللي بنستعمله بالشاي وبالحلويات نعمته شوي كرمال نغلف فيه الكرات، بيعطينا طعم لذيذ وكمان بيمنعن انهم يلزقوا على اي شي بدنا نحطه. وهلأ خليط الكرات صار مبرد بشكل كامل وصار جامد عنا. مثل ما قلت قبل اذا حسيتوه بعده شوي طري بيكون ما شديتوه بالشكل المطلوب على النار، بس بتنحال بانكم تفرزوه شوي بصير بشد اكتر وسهل انه يتشكل اكتر. بدنا نمسح ايدينا بشوية زيت لانهم بيلزقوا على الايدين، وبدنا نبلش نشكل بالكرات. في حال كان الخليط معكم كتير طري ومنه عم يمسك بايديكم بيكون بسبب انه انشال على النار قبل بوقت من ما انه لازم ينشال، كرمال هيك طلع طري معكم. لازم يطلع متماسك على بعضه وبنفس الوقت منه كتير قاسي. نشتغل فيهم على البارد بحرارة الغرفة بيصيروا طرايا، بيصير قوامهم أطرب منيح، فدغري بنشتغل على البارد وبس نخلص بنرجعهم على البراد
كمان فيكن تحفظوهم بالفريزر. انتو بتشوفوا القوام اللي بتحبوه، هن بالفريزر لذيذين وهن بالبراد كمان لذيذين. هلا منخلص كل الكرات بهيدا الشكل، منغلفها بالسكر. السكر ما حيبين كتير معنا بعدين على الكرة، حيصير مرطب اكتر، ما حيضله عالق بنفس الشكل اللي هلا شفناه، بس حيعطينا طعم كتير لذيذ هيك مثل حبيبات صغيرة على الوجه، وكمان بيسهل علينا الشغل. بس نخلص كل الكرات منرجعن على البراد او على الفريزر حسب الرغبة، ومنقدمن هن وباردين. بيتقدموا باردين حتى يضلوا محافظين على قوامهم، مثل ما قلت قبل بحرارة الغرفة بصيروا طريين اكتر عنا. وصفة بتعملنا كمية منيحة، يعني قطعة واحدة من القطع اللي شايفينها بتحلي وبتكفي الشخص، لانه بتحسوها هيك مثل النوغا، ما بيتكتر منا كتير، فبتعملنا كمية منيحة للضيوف وللعيلة. إذا فضل معكم شوية سكر من اللي طحنتوه، فيكن تحطوا شوي هيك على الوجه قبل التقديم، بيعطونا كمان شكل كتير حلو. وهيك بنكون وصلنا لنهاية وصفتنا اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. كتير بنصحكم تجربوها، فعلا وصفة منعشة وسهلة كتير ولذيذة بنفس الوقت، وقوامها مثل ما قلت بتحسوها مثل النوغا، هيك كتير لذيذة وخفيفة. مثل ما ذكرت قبل بتحفظوها بعلبة بالبراد، مش بحرارة الغرفة حتى ما تصير كتير طرية عندكن، لازم تكون مبردة. وفيكن تحفظوها بعلبة بالفريزر. انتو بتجربوا الطريقتين وبتشوفوا اي اكتر وحدة عجبتكن وبتحفظوها فيها. اذا كان كتير شوب عندكن مثل عندي هلأ، فحطوها بالفريزر كتير حتى عجبكن، هيك بتنعش على القلب بتبرد على القلب ولذيذة بنفس الوقت. ان شاء الله يكون عجبكن الفيديو، صحتين وهنا.